سيادنا السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جا عندي السي محسن بعد معاناة طويله. شحال هو مسكين هو كيقلب على السياره، كان غادي يشري ب 4 المليون ولا عاوتاني زاد ب 6 المليون. وكي جاتك اخويا السياره؟ وعاود الناس على المعاناة باش قلبتي على السيارة مزيانه وقدرتي انك تزيد الثمن على داك الثمن اللي كنت باغي تشري به. تبارك الله، السيارة زوينة الصراحة، ما فيها ما يتعب الصراحة. قلبناها من جميع النواحي، la mécanique والطالي، تبارك الله زوينة، وهذا هو رزقنا الحمد لله. ضربنا شوية، تكرفسنا باش لقينا هاد السيارة هذه، ما خلينا حتى شي مدينة، والحمد لله هادشي هذا هو رزقنا. وتنشكروا سي محمد على هاد الله المجهودات. يحفظك. وكنشكروه خويا. بزاف. الله يسر لك. يجازيه بخير. الله يسر لك اخويا سي محمد والله يبارك لك. هاك خويا الوريقات ديالك، la visite، المسائل ديالك. وبقاو معنا الاخوان باش نعرضوا عليكم السيارة اللي بعنا السي محسن، الله يسر ليه الامور. اخوان، السيارة اللي بعنا السي محسن هي هذه كليو 3، معروفة بالدبانه. كما كتشوفوا الشكل ديالها دايرة بحال شي دبانه، داكشي علاش معروفة بهذه السمية هذه. كليو 3، 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، الموديل ديالها 2006. وين راه الطوموبيل؟ اللهم بارك، النقا كما كتعرفوني كنجيب النقا المليح. الطوموبيل ما كاين ما تعيب فيها، لا من ناحية ال carrosserie، ال mécanique، l'état ديالها، الصالون، اللهم بارك. والطوموبيل راه اقتصادية بزاف. راه السي محسن راه عرفتي شنو، راه شحال هو مسكين هو تيقلب، ما خلاه سافر لشحال مدينه، عجباتو السيارة وتوكل على الله، مسكين دار نيتو. وني كما كتعرفوني الناس راه اللي بعت وشريت معاهم ديما كنبيعهم لهم المليح، الا ما كانش المليح راه ما كندخلش فيه. انا ماشي من دوك النوع ديال خصو عايز يجيب طوموبيل كما كانت ويبيع ويشري وينصب على الناس. الطوموبيل مليحه، l'état ديالها، ال carrosserie، هذه راه معروفة هاد الكليو 3، فيه واحد الموتور اللهم بارك احسن من ديال الداسيا، ما كتموش. طوموبيل مجموعة coupé ديال les jeunes، العائله، الوليدات، سير بها فين ما بغيتي. كما نعاودوكم شنو نشوفوا l'état ديال ال carrosserie ديالها، كما عودناكم l'état النقا النقا. كما ديما التقلاب كنقلبوا اول حاجة les entrées، الضرب ما يكونش في les entrées، ما تكونش الصباغه لداخل. كما كتشوفوا، كما عودناكم، ها انتم الحروفه، داكشي نقي اللهم بارك، البيبان تا هما نقيين. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا الحروفه ديالهم اللهم بارك. ها انتم الاخوان ديما هاد الجوانات كنحيدوهم من هنا، كنقلبوا على هاد البوانات ديال الدار، يكون plafond معاود ولا تكون المونطا مضروبة ولا شي حاجة. عاوتاني من هنا من هاد البلايص هادي، كما كتعرفوني الناس دابا راه الحمد لله ولات كتعرف تقلب، ديما ديما الناس ولات كتعرف تقلب راسها. ها انتم الاخوان، ها انتم الجهة الاخرى عاوتاني les entrées النقا النقا النقا. كما كتشوفوا l'état ديال les entrées نقيين بزاف لاقصى درجه. ها انتم عاوتاني الاخوان la malle ديالها، la malle نقية، la malle ديالها ما كاين لا ضرب لا جرح، البوانات كلشي كلشي ديال الدار، ال boutique ديالها la maison. الحمد لله الناس كتثيق فينا، كدير فينا واحد الثقة كبيره، واني الحمد لله راه ما كنجيبوش الحاجة اللي كتحاشمنا مع الناس، كنجيبو ديما المليح النقا. pièce الحمد لله يلا حطيناها تباعت، الله يسخر المولى. ها انتم الاخوان اللهم بارك، boutique ديالها، الطابله ديالها، الرويضه ال secours راه كتكون عندهم من تحت، هادو بحال الكليو 4. بالنسبة للنوامر راه كيكونوا عندهم هنا اللور، ال série ديال الكليو كيكون اللور هنايا، بيسترينا كتكون لقدام. ها انتم الاخوان اللهم بارك. الاخوان بناوات هما مزيانين فيها، l'état ديال البناوات، الجاج ديالها راه d'origine نقي. الطوموبيل راه كانت عند واحد الشيباني تا هو، والسي اللي باع عليه تا هو. ها انتم boutique ديالها ديال la maison، ها هو plafond ما معاود، الضرب ما كاينش، الجرح، داكشي ناضي بلا ما تحيد تقلب الجوان ولا شي حاجه، داكشي ناضي ناضي. نص عمارة فيها centralisé، l'assisté. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا l'état ديال البيسرينه ديالها، داكشي زوين اللهم بارك، حتى الصويلين ديالها راه زوين، الصالون ديالها ناضي. نمشيو نتيرو لكم ال capot ديالها تشوفوا l'état ديال الطوموبيل كي دايرة من برا، كي دايرة من جهة الموتور ديالها. زوينة هاد الكليو 3 صراحة، مجموعة تسماو دبانه تا دبانه نيت. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا l'état ديال ال capot النقا النقا، الضرب ما كاينش. هانتوما كلشي ديالها ديال la maison، capot ديالها original. هانتوما الحوتات ديالها، boutique ديال la maison، boutique ديالها هذا اللي خارج معاها من الدار، هو حوتاتها، كلشي زوين. طوموبيل تفلات في la visite، في la fosse، كلشي زوين. المليح المليح مليح هو اللي خدام، كتبيع بعينيك مغمضه. l'antigêne ديالها ديال la maison. هانتوما الموتور ديالها راه nouveau، هذا عنده خلاقه هكا هكا، ماشي الموتور ديال dix puissances، هذا راه ماشي بحال ديال الداسيا. راه واخا الموتور، واخا الموديل ديالها قديم، mais راه الموتور فيها اللهم بارك، nerveuse الموتور ديالها. نوريكم بالنسبة لل kilométrage ديالها، راه ضاربه 200 الف، الموتور باقي فيها نحله نحله. الموتور ديالها، بنوات هما مزيانين، البنوات فيها مخيرين، ناضي داكشي اللهم بارك. اخوان، نمشيو نديماريو ليكم الاخوان، تسمعوا النغيمه ديال الموتور ديالها كي داير. ها انتم الاخوان، ضربه 200 الف، كلشي كيطفى، ما كاين حتى شي بوله كتبقى شاعله ولا l'airbag شاعل ولا شي حاجه، كلشي ناضي فيها. ها انتم الاخوان، اسمع اسمع النغيمه ديالها كي دايرة. موتور فيها ناضي ناضي، الموتور ساكت، النغيمه ديالو حلوه، داكشي زوين فيها، ناضي ناضي. شد بها الطريق، عطيها الطريق الاخوان، راه الطريق ما كاين اللهم بارك. كتقول الاخوان، طوموبيل راه قنيطريه 1059، بنوات ناضيين فيها، المليح المليح كيحمقني المليح، كنشريو بالثمن، كنبيعو بالثمن، اللهم بارك. طوموبيل راه ناضيه. هانتوما الاخوان كما كتشوفوا، الصويلين ديالها تا هو زوين، الصويلين ديالها نقي، طويبلو، ال garniture، البيفان، الجاج électrique، كلشي خدام اللهم بارك. هانتوما فيها التشريكه اللي فيها في الصالون ديالها ديال ال passager تا هو زوين. طوموبيل عائلية ديال شي les jeunes، ديال شي واحد و مادام ديالو شي وليد، راه زوينة اليوم هاد ال Clio 3 هادي. الا لقيتي شي حاجة مليحة خذها المليح، ما تسولش على الموديل وما تسولش على الثمن، حيت ما كتركبش على الموديل وما كتركبش على الثمن، كتركب على l'état ديال الطوموبيل، شنو شريتي، carrosserie و moteur. شي الميكانيك ماشي مشكل، الميكانيك تيتصاوب، الطولي اللي ما كيتصاوبش، واما الميكانيك حالو ساهل، خاصها amortisseur، شي تبدل amortisseur جديد. شريتي موتور عيانه، تهز موتور عيان. الطوموبيل لقيتها مضروبة مقلوبه، معاوده ليها الحوته، مضروبة من جهة الحوته، الطوموبيل ديما تبقى accidentée، ديما تبقى. اللي غادي يشريها من عندك غيدير la visite يلقى accident، ما يشريهاش من عندك. الطوموبيل تبقى تجر لك على اليمين، تاكل لك البنوات، داكشي اللي ما كيتصاوبش. اما la mécanique حالو ساهل، تشريها بثمن كاع ناقص على السوق وتمشي تحط لها موتور جديد، راه بحال شري طوموبيل double vie، هادشي حالو ساهل. ها انتم الاخوان كما كتشوفوا، طوموبيل اللهم بارك جديد الطوموبيل، الله يسخر المولا، الله يكمل عليه بخير. ها انتم الاخوان، زوينه، coupé ديال المدينه، ديال السفر. بالنسبة للثمن الاخوان باش بعناها تقريبا بشي 6750، الله يسخر المولا، الله يكمل عليه بخير. شنو انت نسدو هذاك ال capot ديالها. ها انتم الاخوان، نسدو لكم هذا ال capot هذا. الاخوان، الناس يعيطوا لي في الواتساب، يسمحوا لي بزاف، هادشي راه قوة ديال les messages والناس كتعيط، كتكون خدام وكتكون مع الناس. سمحوا لي اللي ما جاوبتوش ولا اللي ما هذا، سمحوا لي بزاف، داكشي راه خارج على الارادة ديالي، هادشي اللي كاين. والى هنا الاخوان كينتهي الفيديو ديالنا، ما كرهناش انكم تبارطاجيو هذا المحتوى باش تعمل الفائده، واللي خاصو شي سيارة مرحبا، واللي عنده شي سيارة باغي يبيعها مرحبا، تواصل معايا وما يكون الخير. عطيونا المليح، بغينا طوموبيلات يكونوا نقيين باش اللي دا شي حاجة ما تحشمش انت وياه. هذا هو الهدف ديالنا من هذا المحتوى، وهذا الشيء اللي كاين، ولا لا يحشمنا مع شي واحد. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والى فيديو قادم ان شاء الله.